السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصار. مع بعض بنتعلم فن الكروشيه الجميل، وكمان بنتكلم عن سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة بوريكم شغل الوحدة بتاعتنا اللي عملناها سهلة جدا، وبتكون من غرزة الحشو الأول، وبعدين 1 2 3 3 سطور من العمود بلفة بطريقة جميلة جدا وسهلة. شايفين جمالها؟ النهاردة هنعمل التشبيك مع بعض. تمام. التشبيك بيجي في المرحلة الأخرانية اللي هي بتاعة غرزة البيكو، يعني بعمل في غرزة البيكو. آخر غرزة عملتها في قبل ما أدخل في الركن كانت غرزة البيكو في العمود الرابع. دخلت هنا في الركن وعملت غرزة حشو، عملت تاني غرزة حشو، وبعدين في الغرزة التالتة عملتها، وبعدين طلعت غرزة واحدة سلسلة، وجيت في الركن هنا اللي هي في النص الغرزة اللي قصادها، باجي هنا في النص كده وبطلع بعمل منزلقة، وبعدين بعمل غرزة سلسلة، وبرجع تاني بعمل 2 غرزة حشو. تمام، 1 2. تمام. بعدين بطلع الغرزة الأولانية دي بعمل حشو، وبعدين سلسلة، وباجي قصادها هنا في غرزة بيكو بدخل فيها وبعمل منزلقة، وبعدين بعمل سلسلة، وباجي هنا بعمل غرزة حشو في الغرزة اللي وراها. تمام اهي، وبعدين بعمل غرزة حشو تاني، غرزة حشو تالتة، وبعدين بعمل سلسلة، وباجي قصادها هنا بعمل منزلقة، وبعدين سلسلة، وباجي أكمل وبعمل غرزة حشو هنا. تمام. وبعدين أكمل آخر عمود، 1 سلسلة، وبعدين في اللي قصاد بعمل منزلقة في النص، بعدين سلسلة، وباجي أعمل هنا غرزة حشو، وبعدين 2 3 4 سلسلة، بعدين غرزة منزلقة، بعدين سلسلة، باجي هنا أعمل غرزة حشو، وبعدين واحدة تانية، تالتة، حشو تاني، وبعدين سلسلة، وباجي هنا اللي قصادها بدخل هنا في النص وبعمل منزلقة، وبعدين سلسلة، وبرجع تاني في الركن هنا وبعمل واحدة حشو، 2 3، وبعدين سلسلة، باجي قصادها هنا وبعمل منزلقة وسلسلة، وبرجع تاني بدخل هنا بعمل 2 غرزة حشو، وفي العمود التالت هنا اللي هو الأولاني قصدي بعمل غرزة البيكو، 3 سلاسل وغرزة. تمام. ادي انا الحشو عملته بالشكل ده، شايفين جماله؟ ببدأ انا بدخل على الغرزة اللي وراها وبشتغل بنفس الطريقة، بكمل الضلع. تمام. بعمل غرزة حشو، سوري، غرزة بيكو وبعدين غرزة حشو، بكمل غرز الحشو على العمودية، باجي العمود الرابع وبعمل غرزة بيكو بنفس الطريقة، باجي هنا بعمل حشو،
برضه عملت هنا غرزة بيكو، حشو، هنا في الرابعة بعمل غرزة بيكو، باجي في الركن برضه 2، في التالت هنا غرزة بيكو، بعدين بعمل 2 تاني، ببدأ أعمل غرزة البيكو التانية في الحشو ديت، همشي الغرز بتاعتي كده اهي، بعمل غرزة البيكو، باجي هنا بعمل منزلقة، بدخل في الغرزة اللي وراها بالشكل ده. تمام، بعمل غرزة بيكو برضه، بعدين بدخل هنا بعمل غرزة حشو، بعدين تلاتة غرزة بيكو، وبعدين باجي هنا في الغرزة الأولانية بعمل، أنا كنت عاملة غرزة حشو، باجي هنا بعمل منزلقة ومبعملش الحشو، واخدين بالنا من الجزئية دي. أنا كده عملت آخر جزء في الإيه، في الغرزة بتاعتنا، وبعدين بنقطع الجزء ده خلاص احنا مستغنيين عنه، وبكده أنا عملت الوحدة بتاعتي أهي زي ما انتوا شايفين. ادي أنا عملت الوحدتين بتوعي، عملت الوحدة الأولانية وطبعا عملتها شوية بالبخار علشان تظبط معايا، واهي دي غرزة المنزلقة، وطبعا بعمل في الجزء ده في الركن التاني. ولو حابين نعمل جزء آه الوحدتين التانيين انا مستعدة اعملها لكم، بس اكتبوا لي في التعليقات. التشبيك سهل جدا وبسيط وجميل جدا وطلع معانا حلو قوي، والوحدة بتاعتنا خفيفة جدا وسهلة وبسيطة وسريعة كمان في شغلها. لا حابين بعد كده ممكن تبدلوا الوحدة غرزة البيكو مثلا بغرزة عمود بلفة، ويمشي على كل غرز عمود وبتشبكي بالعواميد، برضو الموضوع سهل. ولو حابين نتعلموا مع بعض يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. اكون شاكره وممنونه لك جدا على كل المستمعين معايا لغايه دلوقتي وموجودين معايا في الفيديو، بشكرك جدا. واي حبيبتي اي واحده محتاجه اي سؤال في اي حاجه يا ريت تواصل معايا في التعليقات، وإن شاء الله أنا هجاوب على كل أسئلتكم واستفساراتكم، وأشوفكم على خير بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.